السلام عليكم، نهاركم منور اخواتي. اليوم عندنا درس كيفاش نتعاملوا مع الثوب ديال بوبلين. الاخوات المبتدئات اللي بغاو يديروا ملف ديال الدروس. بالنسبه لهذا الثوب هذا يمكن لنا نخرجوا عدد كبير ديال البياس الا عرفنا كيفاش نتعاملوا مع الثوب ديالنا. اول حاجه غناخذوا الثوب ديالنا، مثلا انا عندي هنايا نموذج نص متر، يعني 50 سنتيم. في كل ثوب ديال بوبلين كتلقاي في العرض دائما 160 سنتيم، يعني متر و60 سنتيم. وفي العرض في الطول خلاص كتاخذي الجهد اللي بغيتي. انا عطيتكم هنا نموذج ديال 50 سنتيم. هاد 50 سنتيم غنخرجوا منها 16 بياسه. بالنسبه للمتر كنخرجوا 32 بياسه، يعني غنخرجوا عدد كبير ديال البياسات، ولكن بطريقه منظمه وحسابيه. اول حاجه غنشدوا المتر والقلم، غنعبروا من الراس ديال الثوب، وغناخذوا في الطول 25 سنتيم ونعلموا، وناخذوا في العرض 20 سنتيم ونعلموا الثوب ديالنا بحال هاد الطريقه هادي. من بعد كنهبطوا بهذا المتر طوليا، يعني عموديا، وكنعلموا 25 سنتيم هكذا. فاش غنعلموها غنهبطوا بالمسطره ديالنا وغنصيلوا هاد الخطين بجوج باش يكونوا لنا واحد المستطيل. فاش غادي تكون لنا هاد المستطيل غنمشيو بهاد المسطره وغنبقاو جارين هاد الخيط حتى الاخر، حتى لاخر الثوب. فاش غنصيلوه يعني صافي راه ولا عندنا هنا 25 سنتيم، هنا 25 سنتيم. غنهبطوا لهنايا نفس الشيء، وغنهبطوا وغنعبروا 25 سنتيم، يعني هذه هي 25 سنتيم، وكنعلموا لان باقي ما ضبطناهاش. ومن بعد كنهبطوا ثاني بالطوليين، كنعبروا 25 سنتيم وكنصيلوا. فاش كنصيلوا كنجروا المتر هذا السنتيم هكا، وكنطولوا الخط. فاش كنطولوه يعني غنبقاو غاديين بهذا الخط هذا حتى لاخر الثوب باش نخرجوا عدد ديال 16 بياسه. وهكذا كنهبطوا بالخط ديالنا من هنا ومن هنا من هنا حتى نخرجوا البياس ديالنا كامل. بالنسبه لهذا بالنسبه للثوب. بالنسبه للاخوات اللي غادي يلقاو